وبركاته. نتمنى تكونوا بأتم الأحوال وبأتم الصحة والعافية إن شاء الله. معكم إخلاص من جديد مع فيديو جديد اللي غادي نطرقوا فيه بعض النقاط اليوم، واللي غادي تكون كتأثر داخل محتوى تقديم المدرسة العليا للتكنولوجيا، لكن بغض النظر على هذا التقديم يعني سكون ابل لا بريزونطاسيون بازيك، يعني طريقة الولوج، طريقة الانتقاء، المعدلات اللي كتعتمد عليها هذه المدرسة، الشعب اللي كتمتاز بها هذه المدرسة. غادي نهضروا على لي زيليمون موديول او المواد المدروسة في هذه المدرسة اللي هي المدرسة العليا للتكنولوجيا. وغادي ناخذوا ان كا بارتيكولير او بيان اون برانش بارتيكولير اللي هي لا برانش اللي كيديروها لي زيتيديون اللي كيكونوا دايرين لا جيستيون ايكونوميك او بيان لا جيستيون كونطابل، سكون ابل اون جينيرال لا برانش ايكونوميك، اللي هي كاينه شعبه كتخول لطلبه هذا التخصص انهم يوجهوا لها، الا وهي شعبه تقنيات الاداره او لا سكون ابل اون فرونسي تكنيك د ماناجمنت. وبحكم انني طالبه في هذا التخصص بالمدرسه العليا للتكنولوجيا، نحاولوا نتطرقوا عند كل ماده ونوقفوا عند كل ماده ونقولوا باش كتمتاز هذه الماده، واش فايت لينا شايفينها ديجا في لو سيكل ديال لو ليسي ديالنا، او بيان ماده جديده اللي عاد غادي نطلعوا عليها وعاد غادي ندرسوها من جديد بكاع لي كريتير ديالها. دونك خليكم معنا نبداو بواحد لا بريزونطاسيون بسيطه على لو اس تي، تكون كوم ان رابيل، وان شاء الله نبداو نطرقوا كل لي زيليمون دو موديول او بيان كل المواد المدروسه بالمدرسه العليا للتكنولوجيا في شعبه تقنيات الاداره او تكنيك دو ماناجمنت. اذا كيف ما كنعرفوا كاملين ان المدرسه العليا للتكنولوجيا عندها بزاف ديال الفروع، من بينهم فرع في مدينه سلا، بينهم مدينه قنيطره وما الى ذلك. وكيف ما كنعرفوا كاملين ان مده التكوين في هذه المدرسه العليا اللي هي المدرسه العليا للتكنولوجيا فهي 2 سنين فقط، عامين ديال التكوين بالنسبه للطلبه حاملي البكالوريا. ومن بعد هاد عامين كتخول لنا هاد المدرسه العليا للتكنولوجيا باش ناخذوا دبلوم ما يسمى بالدبلوم الجامعي التكنولوجي DUT، c'est-à-dire دبلوم universitaire دو تكنولوجي. وكيف قلت في الاول ديال الفيديو اننا غادي نطرقوا غادي ناخذوا ان كا بارتيكولير سي لا برانش تكنيك دو ماناجمنت اللي كتخص فقط الطلبه ديال لا برانش ايكونوميك. اذا بعد ما عطينا هذا التقديم الصغيور على المدرسه العليا للتكنولوجيا، ندوزو المواد المدروسه في هذا التخصص. اذا كيف ما كتشوفوا معايا انا حاولت نكتب جميع لي زيليمون دو موديول اللي كاينين في شعبه تقنيه الاداره او لا تكنيك دو ماناجمنت، باش طبعا ما ننساو حتى وحده ونطرقوا لكل وحده على حده. اذا نبداو باول شعبه واللي هي لا كونطابيليتي، الشعبه اللي معروفه بشعبه الاقتصاد. اذا كيف ما كتعرفوا ان لا كونطابيليتي في المدرسه العليا للتكنولوجيا وخاصه بشعبه تقنيه الاداره هي طبعا كل هذاك الشيء اللي قريتوه في البكالوريا بدون زياده او نقصان. يعني في السيمستر الاول تتقراو تو سكي اون ريلاسيون افيك البيلان، لا بريزونطاسيون ديال البيلان، لي كونط شيماتيك، البالانس، الجورنال، كاع هذاك الشيء اللي شفتوه في البكالوريا وكانكم كتعاودوه. كاع هادوك لي نوسيون بازيك كتعاودوهم. يعني بالنسبه للانسان اللي كان ضابط اموره في السيكل ديال الليسي بيان سور ما غادي يلقى حتى شي بروبليم، يكفي انه يراجع شويه، يحط النقط على الحروف بعض لي نوسيون، يسترجع هذاك الشيء اللي كان قراه ديجا في سيزيام، وان شاء الله ما غادي يكون غير خير. يعني شي حاجه اللي ديجا كنتو شفتوها وغير كتعاودوا ديروا كوم ان رابيل ليها تو سامبلومون. فوالا اون تروازيام ليو كنلقاو لا بروبابيليتي. لا بروبابيليتي حتى هي ديجا شفتوها في الباك ونفس الحاجه كتعاود، يعني نفس الحوايج اللي كنا تنخدموا في الباك ونفس لي زيكزارسيس اللي تحطوا لينا في الناسيونال وخدمناهم في لا بارتي ديال لا بروبابيليتي، نفس الحاجه كتعاود، ما كاين حتى شي حاجه صعيبه. انا غنحاول كل اليمون دو موديول وقفت عنده نقول في اين سنه دراسيه قريتوه واش ديجا شفتوه ولا اول مره غادي تشوفوه. الوغ لا بروبابيليتي قلنا نفس الحاجه اللي كنا قرينا في الباك ونفس تقريبا نفس التمارين اللي كنا دوزنا بهم المات في الناسيونال. سي بون. الوغ عندنا اللونجلي عادي جدا، تقريبا حتى هي نفس الحاجه اللي كنا تنخدموا في الباك وفي سيزيام وما الى ذلك. un texte avec les questions de compréhension. Après عندنا البرودكسيون عادي جدا، يعني هادشي فيما يتعلق باللونجلي.
مازال في السمستر الثاني كيف ما غادي تشوفوا معايا من بعد تيكون شي شويه ديال كتكون اونغلي تكنيك تندخلوا شويه كيوليو فيها دي بريزونطاسيون كيوليو فيها دي انترفيو تيوليو فو فوايي دونك هنا فين كيكون شويه يعني كندخلوا في لونغلي ديال البراتيك ما تنبقاوش فقط في لونغلي تيوريك. ابري تندوزو للفرونسي في لو اس تي الاغلبيه بالنسبه للبروميير اني كنوليو نخدموا بلي سكون ابل كنشيماتيزيو لي كور يعني كنتعلموا كيفاش نشيماتيزيو لي كور وبيان سور كنشيماتيزيو لي كور سولون واحد لي نوسيون دو باز مثلا نقدروا نشيماتيزيو لو كور ديال لو فيرب فير ليوتيليزاسيون ديالو ايتترا دي شوز اللي يقدروا يبانوا عاديين يعني لو فات باش غادي تسمع ان غادي نخدموا مثلا لي زارتيكل ديفيني و انديفيني غادي تبان شويه هادشي ديجا شفناه وي مي كيفاش غنشيماتيزي كيفاش غادي نديرو سو فورم دان شيما ونخدم عليه سكون ابل لا كارت كونسيبتويل كتخدموا على لي كارت كونسيبتويل كتخدموا بواحد اللوجيسيال وكتبداو ديروا دي كارت كونسيبتويل وكنعطيك انا مثلا واحد لو كونسيبت كنقول لك شيماتيزيه ليا سو فورم دون كارت كونسيبتويل سكون ابل اونغا الخريطه الذهنيه هادي دان كوتي. Mais ce que dit l'informatique, c'est tout ce qui a une relation avec la programmation. Avec la programmation, تنخدم بواحد logiciel اللي كيتسمى VB, c'est-à-dire visual basic. والحاجه الزوينه في هادشي انه في كاع هادشي اللي ذكرت كيبداو معاك من الاول وكانك عمرك قريتي شي حاجه سميتها هاد لي زيليمون موديول. Même pour la comptabilité, même pour les probabilités, même pour كاع هادشي اللي ذكرت هنا كيبداو معاكم من الاول كاع لي نوسيون دو باز كتبداو بهم. في لا كونتابيليتي كذلك تبداو معاكم بشويه بشويه لا بريزونطاسيون ديال لي فلو كيفاش تقراو البلان كونطابل كل حاجه وشنو كتعني شنو معنيت كونطابيليتي شنو معنيت لي زوبيراسيون اللي كاينين في هاد لي كونطابيليتي يعني كانكم اول مره غادي تدخلوا غادي تقراو شي حاجه سميتها لا كونطابيليتي. ميم شوز بوغ كاع هادشي اللي قلت ميم شوز بوغ لانفورماتيك بيان سور غادي تعاود تبداو شويه بشويه وهذه هي الحاجه يعني الجميله في الامر ان حتى الانسان اللي ما كانش ضابط اموره في الباك والسيزيام يعني كيعاودوا معكم من الاول وكانكم اول مره كتبداو تقراو هاد لي زيليمون موديول بحيث كيقدروا يكونوا معكم دي بيرسون اللي كانوا ساينتيفيك دونك كيحاولوا لو ماكسيموم يبداو مع هذوك الناس ساينتيفيك شويه بشويه نتوما بيان سور كتستغلوا الفرصه وكتبعوا معاهم. الوغ تيك هذه حاجه جديده ما عمركم ما شفتوها. تيك سي تكنيك ديكسبرسيون اي دو كومونيكاسيون. انا من الناس اللي كيحماقوا على هاد ليليمون موديول لانه واحد ليليمون موديول اللي كتكتشف فيه ذاتك اكثر واحد ليليمون موديول اللي تتخدم فيه شويه لا كونفيونس ان سوا لا بريز دو بارول فو فوايي دونك واحد ليليمون موديول اللي زوين بزاف الوقت اللي كتدخلوا ساعتين دغيا كدوز ما كتحسوش بها كاع كيفاش دزت وما كتبقاوش تخرجوا منها. الوغ كيفاش تيكون هاد ليليمون موديول كنختاروا مثلا ان سوجي اللي مثلا يقدر يتعلق بلا كونفيونس ان سوا لا كومونيكاسيون لي تكنيك باش ندير اون بون كومونيكاسيون دونك كتبقاو تهضروا على هادشي كيفاش كومون زعما ديفلوبي لي كومبيتونس بيرسونيل كيفاش تحيد هذاك الستريس اللي تيكون وانت كتهضر مع لي بيرسون اللي قدامك كيفاش تحيد الستريس وتجيري ستريس ديالك وانت كتبريزونتي سي بون هادشي سكون ابل تكنيك ديكسبرسيون اي دو كومونيكاسيون كتخدموا فيه لي سوجي وكتعلموا كيفاش تهضروا كيفاش شنو خصكم ديروا شنو خصكم ما ديروش لا كومونيكاسيون كيفاش خاصها تكون لي جيست ديالكم كيفاش خاصهم يكونوا لي ريغار ديالكم كيفاش خاصهم يكونوا موجهين يعني كتخدموا على لا بيرسوناليتي ديالكم اون جينيرال. Après, on a le droit. Le droit qui coule sous forme d'introduction. Sous forme d'introduction, on a les chambres اللي كاينين كنهضروا شويه على البارلمان يعني كنهضروا على داكشي بصفه عامه شنو هو droit civil شنو هو droit commercial يعني كنتعرفوا على لي تيب دو droit تيكون sous forme d'une introduction كيف قلت يعني ما كتعمقوش في داكشي 100% ملي كتقراو الدروات كامل يعني ما كنتعمقش فقط في ان droit civil ولا ان droit privé ولا يعني كنقرا droit privé droit public كنقرا كلشي يعني ولكن كل حاجه شويه شويه غير رؤوس الاقلام وصافي. انتروداكسيون كيف قلت ابري كتجي الموتريسيتي حتى هي حاجه جديده ما عمركم شفتوها. الموتريسيتي حتى هي واحد ليليمون موديول اللي تيكون سو فورم دي بروجي كنعطيك انا تنقول لك
بغيت دير لي واحد لا كرياتيفيتي ولا واحد لو بروجي اللي ديجا كاين في البروجي بغيتك تجيبوا ليا للمغرب يعني كفكره ولكن تكون فيه واحد لا كرياتيفيتي ديالك دونك كتكون سو فورم دي بروجي وهذوك لي بروجي كتدير عليهم شويه د لا كرياتيفيتي وكتجي كدير لا بريزونطاسيون ديالهم بيان سور في الباوربوينت. هادشي اللي كاين في الموتريسيتي حتى هي كتعلم فيها بزاف ديال لي تكنيك من بينهم ان كيفاش تخدم بالباوربوينت بحكم اننا ما كنكونوش معتادين نخدموا به. كذلك كتولي تتعلم شي شويه ديال لي زاستوس نقدروا نقولوا دي زاستوس كيفاش تصاوب هادي كيفاش تدخل هادي كيفاش يعني بحال كدير الماركتينغ انت عندك واحد لو بروجي خصك تجي تقنعني به سي بون. هادشي سكون ابل موتريسيتي سو فورم دي بروجي اون جينيرال. ايوا دابا كيجي المات فينانسي. هاد المات فينانسي هو اللي تيخلع فريمون الطلبه اللي تيكونوا داخلين لو اس تي او دايرين تكنيك د ماناجمنت كيسمعوا المات فينانسي سورتو الناس ديكونومي ديجا كيكون كيخلعهم شويه الباك في الليسي الباك في الليسي عفوا كيخلعهم شويه المات بلوتو في الليسي دونك تيسمعوا المات فينانسي واو شي حاجه ديكستراوردينير. نو كنقول لكم ما تخلعوش هاد المات فينانسي راه ما عمركم قريتوه تقريبا بالنسبه للناس ديال لا جيستيون ايكونوميك راه ما عمرنا قرينا هادو مات فينانسي حيت كنكونوا حنا كنتفوكاليزاو اكثر على ليكونومي ايتترا حيت كيكون عندنا فيها الكويفيسيون شويه كتير في الباك وكنكونوا كنخدموا بها اكثر. دابا المات فينانسي هو فعلا ماشي شي حاجه اللي صعيبه ولكن بحكم اننا كندخلوا كتكون عندنا ديك الفكره المغلوطه ديال ان المات صعيب كتخلعنا شويه في الاول ولكن راه حاجه اللي بسيطه تماما خاص غير شويه د الخدمه والانسان يكون اجور واللي شافها يجي يعاودها وما غيكون غير خير ان شاء الله. المات فينانسي شنو تنقراو فيه الناس واقيلا اللي دايرين لا جيستيون كونطابل راه يقدروا يكونوا شافوا هادشي شي شويه عكس الناس د ليكونومي. دونك كنقراو فيه لي زانويتي كنقراو فيه لي زانتيري سامبل لي زانتيري كومبوزي كنقراو فيه لي زونبران انديفي دونك ماشي ما عنده حتى شي علاقه بالمات اللي شفنا لي فونكسيون داكشي اللي شفنا ديال ديريفي وداكشي اللي كنا ديجا قرينا في الباك ما عنده حتى شي علاقه. هنا بريسك تنخدموا دوك لي زوبيراسيون اللي بريسك تعتمدهم لا بنك شنو لي زانتيري كيفاش نحسبوا نكالكوليو لي زانتيري سامبل كيفاش نحسبوا لي زانتيري كومبوزي لومبران كيفاش فوايي دونك شي حاجه اللي ما عندها حتى شي علاقه بلي ماتيماتيك اللي كنا شفناها في الباك. انا مازال غادي نرجع وغادي ندير واحد الحلقه خصيصا على هاد المات فينانسي وغادي نهضر عليه وغادي نقول شنو الفرق ما بين المات ابليكي والمات فينانسي حيتاش كيف قلت كاينين دو سيمستر المات فينانسي تيكون في البروميير سيمستر المات ابليكي تيكون في الدوزيام سيمستر هادشي غادي نشوفو ابري بيان سور. اي فوالا ليكونومي داكشي اللي شفناه في البروميير اني ديال الباك و الدوزيام اني ديال الباك سيتادير الميكرو والماكرو تو سامبلومون اي اون جينيرال لي زابروش اللي شفنا لي زابروش كلاسيك et aussi كنشوفوا كيفاش نحسبوا لي زاغريغا لي مارشي لي تيب مارشي اللي كاينين شنو لا كونكورونس شنو لانفلونس ديالها شنو هي لانفلاسيون شنو فوايي يعني داكشي اللي شفنا في ليكونومي اون جينيرال كنشدو داكشي اللي قرينا في السيزيام في بروميير اني دو باك كنشدو معاه داكشي اللي قرينا في الدوزيام اني دو باك كنجمعوه كنخرجوا بان اليمون موديل اللي سميتو ليكونومي دونك تنجمعوا داكشي السيزيام مع داكشي الباك داكشي ميلونجيو كيعطينا ليكونومي تنقراو اون جينيرال ما كنقراوش مقسم فوالا تو سكي ان ريلاسيون ديك ليكونومي لي مارشي كيف قلت اون جينيرال. اي فوالا اي اون ديرنيير ليو كنلقاو لورغانيزاسيون دي زونتربريز كاع هداكشي اللي شفناه في الباك بصفه عامه حتى حاجه ما ناقصه حتى حاجه ما زايده كنشوفوا لي بتيت اي موين زونتربريز كيفاش نديروا لا بون جيستيون شنو هما لي استراتيجي اللي كتعمدهم ولا اللي كتعتمد عليهم اون انتربريز بريسك كاع هداكشي اللي شفنا في الباك يعني لا بلانيفيكاسيون لا ديمارش ديال اون بون بلانيفيكاسيون ايتترا تقريبا كاع هداكشي يعني لا رجعنا للدروس ديال الباك ووقفنا عند كل بارتي غادي نلقاو لي بارتي كيتعاودوا يعني بدون اختلاف داكشي اللي شفنا في الباك تيتعاود لينا بصوره واضحه في الموديول او بيان في لي موديول اللي سميتو لورغانيزاسيون سي بون جو بونس غادي نوقفوا هنا لاننا نطرقنا لجميع لي زيليمون موديول كل واحد على حده. هاد لي زيليمون موديول اللي ذكرت لهم كلهم كيتعلقوا بلو بروميير سيمستر ولي زيليمون موديول ديال دوزيام سيمستر غادي نشوفوهم في ابيزود واحد اخر ان شاء الله وحتى هما غادي نوقفوا عند كل وحده على حده ان شاء الله. هادشي اللي كاين في البروميير سيمستر
دوزيام سيمستر ان شاء الله غادي نديروا له ايبيزود واحد اخرى نهضروا عليه. وغادي نشوفوا واش كاين اختلاف ما بين لي زيليمون موديول ديال السيمستر الاول والسيمستر الثاني. غادي نهضروا شويه على لي ديفيكولتي اللي تيلقاوهم لي زيتوديون فاش يلاه كيدخلوا لو اس تي، سورتو كيكون الطالب اولا ليتوديون جاي من واحد لونفيرونمون اللي مولف شويه فيها شويه د لا ليبرتي، مولف كي اورينتي البروف، مولف تي اورغانيزي الوقت ديالو كيف ما بغا هو. غادي نجيو لواحد لونفيرونمون بلوتو في الليسي عاوتاني كيكونوا عندنا المواد شويه مرخفين، غادي نجيو لواحد لونفيرونمون اللي مختلف تماما فيه شويه ديال ستريس، خاصو لا بون جيستيون لا بون جيستيون دو طون اولا، عاد لا جيستيون بيرسونيل كيفاش انك تضبط راسك وتضبط لانتيليجونس ديالك باش تغيفيزي، لانه ما خاصكش تغيفيزي بواحد الطريقه اللي مباشره وتغيفيزي كلشي، ما خاصك تكون ذكي في لا ريفيزيون ديالك. هادي دو ان دان نوتر كوتي غادي نطرقوا شويه لي ديفيكولتي، كيفاش تجيري الوقت ديالك في لو اس تي، كيفاش تغيفيزي، شنو تراجع وشنو ما تراجعش، لي تيدي واش مهمين ولا ما مهمينش. خليكم معنا. نتمنى تكون وضحت الصوره شويه، ونتمنى تحيد ديك العقده مع المات فينانسي اللي مازال غادي نهضروا عليه اكثر واكثر ان شاء الله. ولما لا نحطوا دي فيديو اللي نشرحوا فيهم هاد المات فينانسي ونحيدوا داك الخوف اللي عندنا اونفير هاد ليليمون موديول هذا. ونتمنى تكون وضحت الصوره اكثر، ونتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله، وتكون مسيره موفقه. ولو اس تي بور موا سي لو بون شوا، سورتو بالنسبه للناس اللي كانوا دايرين لي كولوني غيمشيو في تكنيك د ماناجمنت اوسي. غير بغيت نشير لواحد النقطه، انه في البروميير اني ما كاين حتى شي اختلاف ما بين الناس اللي دايرين تي ام c'est-à-dire technique de management ou TCS, technique de commercialisation et de service. ما كاين حتى شي اختلاف، تقريبا نفس لي زيليمون دو موديول اللي تيقراو تكنيك د ماناجمنت تيقراوهم تكنيك دو كوميرسياليزاسيون اي دو سيرفيس. الاختلاف الوحيد فين تيكون في الدوزيام اني وفي لي فيليير اللي تيكونوا في الدوزيام اني، حيتاش كيف ما كنعرفوا كاملين وهذا موضوع اخر، انه في الدوزيام اني ديال لو اس تي كتكون لا غي اورينتاسيون، c'est-à-dire من تي ام كنعاود ندير التخصص ديالي بحيث انني كنتخصص في شعبه جديده، و تي سي اس اللي هما تكنيك دو كوميرسياليزاسيون اي دو سيرفيس نفس الشيء. نتمنى نكونوا خفاف على قلوبكم.